السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ معاكم موني كيتشن. النهاردة عملنا أكلة سهلة وبسيطة جدا، الكفتة بالبطاطس، وعملنا معاها رز بسمتي أصفر وسلطة خضراء. أكلة متكاملة جميلة جدا وإن شاء الله تعجبكم. أتمنى تشوفوا الفيديو للآخر وتقولوا لي رأيكم إيه. يلا بينا نشوف عملناها ازاي. معانا ده كيلو الا ربع لحمة مفرومة، معانا بطاطسايه مقشراها وغسلاها وبصلايه، ومعانا ملح وفلفل اسود ونص معلقه كمون، ودي معلقه ملح مبهر. الملح المبهر ده عباره عن ملح وفلفل وكزبره ومجموعه توابل مشوحاها وطحناها مع بعض. ان شاء الله ابقى اعملها لكم فيديو. اول حاجه يا بنات هجيب اهي المبشره بتاعتي دي وهبشر عليها البطاطس، طبعا غسلها كويس. بسم الله الرحمن الرحيم. هبشر برضو البصله معاها. فرمنا البصله على البطاطسايه، هنزل باللحمه. بسم الله الرحمن الرحيم اهيت. هنزل بقى بالايه التوابل دي، الملح والفلفل. عايزه تحطي بهارات لحمه حطي. قلبها كويس قوي بقى في قلب بعضها كده اهي يا بنات. هحطها بقى، قلبتها كويس، هحطها 10 دقايق بالظبط في التلاجة تشمع شويه وبعدين نصبحها مع بعض. طلعتها اهي من التلاجة. هنزل عليها كده بشويه بقدونس اهي، اقلبها برده كويس وبعدين ايه اهي كده قلبتها كويس زي ما انت عايزه بقى. عايزه ايه تعمليها كور، عايزه تعمليها طويله، عايزه تعمليها مستديره، براحتك اهي. بصوا كده اهي. طبعا احنا ما حطيناش فيها زيت ولا حاجه، احنا هنديها تشويحه كده في حته زبده. بصوا اهي، هخليها كلها بالحجم ده. اعمل واحده كمان معاكم. نحاول نخليهم كلهم في مقاس واحد. اهي يا بنات، هعملهم بقى وهرجع لكم. اهي صبعت الكفته، بصوا حجمها قد ايه، كلها مقاس واحد. هنعمل ايه بقى المرحله دي؟ هنجيب طاسه غويطه طبعا فيها معلقه زبده كبيره اهيت، وهنحط عليها شويه زيت مش كتير. هنزل بقى يا بنات بالكفته. بسم الله الرحمن الرحيم. اديها تشويحه فيها كده من جميع الجوانب. اهي شوحها بقى ونقلبها من الجوانب اهيت. الريحه بقى طبعا جامده جدا. بسم الله. ما نقلبهاش على طول كده، اول ما تتشمع بس كده وتمسك نفسها نقعد نقلب فيها اهي يا بنات. نقلب فيها بقى كده بالراحه خالص عشان ما تفكش مننا. اهي قلبتها من كل النواحي كده عشان لما اشيلها واقلي غيرها تبقى كلها خدت اهي تشويحه من الجوانب كلها. اهي يا بنات بصوا اهي شوحت من كل الجوانب. هشيلها بقى كده واحط غيرها عشان اقول لكم الخطوه اللي جايه هنعمل فيها ايه. اهي يا بنات طلعتها وحطيت الرصه الثانيه اهي، وبعد ما اطلعها هقول لكم بقى الخطوه الثانيه. اهي يا بنات طلعتها كلها اهي. هنيجي في نفس الطاسه دي هنزل بشويه طماطم معصورين اهو، يغلوا شويه كده. احط لهم حبه ملح وفلفل وبعدين يغلوا بس، وبعدين هنزل فيهم بالكفته بتاعتي اهو يا بنات. الصوص اللي عملته للكفته بتاعتي اهي هنزل بقى فيها، تاخد فيها غلوه وبعدين نطلعها. بسم الله الرحمن الرحيم اهي كده.
تاخد غلوه بقى فيها ان شاء الله نطلعها واوريها لكم. هتستوي بقى في الصوص ده يا بنات. طبعا انا حاطه الملح وفلفل وكمون ومعلقه سكر مع الايه الصلصه. اهي يا بنات بصوا الصوص عامل ازاي، جميله وريحتها تحفه. هي كده خلاص استوت، هغرفها وارجع لكم. اهي يا بنات الكفته عملتها جميله وطعمها تحفه بصراحه، جربوها اهي ومستويه وجميله. بصوا جميله جدا، جربوها بالطريقه دي وان شاء الله تعجبكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والسبسكرايب والاشتراك في القناه، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.